مصرية بالإضافة إلى عدد كبير من المطبوعات في لبنان والوطن العربي. اليوم أنت one of the little divos of social media. ديفو هو مذكر ديفا، يعني واحد مش من أنا الأكبر. البرنامج اليوم يحكي عن من الإكستريم لإكستريم. بدي أعرف بهالحلقة انتقلت من إكستريم إلى إكستريم. أنا بيهمني أعرف شو اللي خليك تترك الصحافة المكتوبة والصحافة المرئية، تنتقل تفتح منبر لحالك عبر الانستغرام. اليوم في ملايين بيتابعوك، رح احكي عن الاسباب، عبر اللايف يلي بتطلع فيه بانستغرام، بذات الوقت عبر يوتيوب. ليه انتقلت؟ شو صار؟ المشكل يا أستاذي نيشان انه انا ما انتقلت من اكستريم لاكستريم، انا اصلا كنت هيك، بس المشكل انه المؤسسات اللي انا كنت اتعامل معهم هن اللي ما كانوا يشبهوا شخصيتي. كيف يعني كانوا كابتينك؟ مش كانوا كابتيني، ما في شك انه انا كنت اول شخصيه ايفر بعالم الصحافه، يمكن حتى ايفن عربيا، انه افتح هيدا الخط الصحفي المنفتح جدا والاكثر جرأة. بس هيدا الخط القائم على الجوسب، وانت قدمت برنامج اسمه ذا جوسب شو على شاشه او تي في. موضوع تخطى الجوسب. هلا صار في مكان، هلا صار في مين مكان يمارس النميمه. اي مواطن عن طريق حساباته على السوشيال ميديا صار قادر يمارس النميمة. أنا اللي عم مارسه هو فن التواصل في عالم الصحافة من نوع آخر، including النميمة موجودة والجوسيمينج موجودة، بس هو سيجمنت من هيدا العالم التواصل. يعني مثل حضرتك وقت انت يكون عندك برنامج او لما يكون عندي برامجي، في عنا سيجمنت للفاشن، في عندها سيجمنت للجوسب، في عندها سيجمنت فضيحة للسكاندلز اللي كانوا موجودين كلهم على الجوسب شو. فأنا ما تغيرت. إذا بتلاحظ المؤسسات اللي معي تغيرت، لأن بعدين بالأول I was a shock لإلهم. ما تنسى إنه أيام الام بي سي أنا كنت أول ريبورتر أو إعلامي أو حتى إيفن مذيع بطلع بالشعر البلاتين والبو برونزي. هيدا it was a shock للدول العربية أو لهيدا. أنت بتتعمد إلي حضرتك بتتعمد الشوك، يعني انت بتحب عامل الصدمة. انا مش بتعمد الشوك، انا بتعمد الريتنج. كل شيء مباح كرمال الريتنج، بس الريتنج بس مش حيلا جبنا ريتنج، مش حيلا جبنا ريتنج. مش هيك انا هلا لحد هلا إلي انت كيف عم تجيب ريتنج؟ انت بترفض. ما هو قد ما موضوعنا واسع. خليني انا بسطه. انا رح اقول لك شغله كثير مهمه، تكبر قلبي. كثير مهمة أولى، وبعدين بننطلق كيف ما بدك. بس لينتبهوا العالم إنه أنا بلشت بمؤسسات كلاسيكية بحترمها وبحبها كثير، بس ما بتشبهك. وبوقتها كان لازم أدخل بهالمؤسسات الكبيرة العظيمة لحتى أنا اكتشف نفسي. يعني ما حدا بيترك الام بي سي بوقتها وبعزها. لما حضرتك بتذكر انه انت كمان كنت وقتها ماضي معهم كونترا جديد، لما كمان طلعنا على دبي وكل هول، ما حدا بيترك هيك مؤسسه كانت بعزها، لان حسيت في شيء جديد لازم يطلع، في شيء جديد ما بقدر انا مارسه او اقدمه على قناه عندها كلاسيكيتها. في شيء جواتي رح يطلع. الله ستر انه انا بوقتك I did have my sponsors، كان عندي معارفي، كان عندي اصحابي، كنا قادرين نفتح مجله ورق. وكانت اكيد هيدا المجال، انت بتعرف انه انا من الجيل يلي اخر الجيل، من اخر الجيل، من اخر العنقود الجيل القديم، اول عنقود الجيل الجديد. فانا تعلمت من اللي قبلي وافتتحت للي بعدي. شو افتتحت؟ خلينا ننطلق. إلي خلينا ننطلق. شو افتتحت؟ قلت لي افتتحت مدرسة اعلام حديثة منفتحة. انت بتعرف شو يعني لما حدا يكون هالقد منفتح مثلي وبجرأتي وبمسيرة اجتماعية عاطفية خاصة أنا قطعت فيها، يدخل مهنة تعتبر سلطة رابعة يلي هي بيست على كلاسيكيات معينة. أنا هالكلاسيكيات لما أنا جيت خرقتها بالوطن العربي. أنا من أكثر الشخصيات يلي اضطهدت. أنا ما في فنانة، ما في فنان، ما في مذيع، ما في إعلامي تعرض للهجومات
او تعرض للاضطهاد او للكومبينات مثل ما اللي انا تعرضت بس له. إلي انت كمان ما قصرت، يعني انت بترفض رفض قاطع حدا يستخدم عن خطك بالسوشيال ميديا انه مبتذل. انت بتقول خيي ايه في الفاظ بذيئه بس غير سوقيه غير مبتذله، هيدا رايك صح؟ صحح لي. وسائل التواصل يلي بتشبهني ما كانت موجودة. يعني أنا كنت دايماً آمن برياليتي تي في أو برياليتي شو، بس هيدا الشيء ما كان فيك تجي أنت تحكيه بالوطن العربي. كان بحبوك تكون مصفصف مثل مدرسة سيمون أسمر، بده يكون كله مصفصف والشعر فرق على جنب والعوينات والكرافات. هيدا كله أنا كان يعمل لي توتر. خلصنا من البلوج بوف طلعت السوشيال ميديا. يا عم هيدا السوشيال ميديا اجى مثل الوحش علينا كلنا. ما كنت عارف انه هيدا الوحش بحبني او حاطط براسه انه يحبني. صار عندي مثل انه اخذت حذري منه او نفور منه. انا ابن مدرسه كلاسيكيه، انا كانت حروباتي مع ناس كلاسيكيه. شو هيدا اللي جاييني؟ طب لقيته لا بده يحبني، عم يتقرب مني. ليه؟ لقيته ايفن دافع عني، لان بالوقت المؤسسات اللي جربت تضطهدني وتقطع عني الهواء. ليه؟ اجى هذا الوحش اللي خد هوايه وطير. ليه بدها تضطهدك المؤسسات؟ البلاتفورمز تغيرت. يعني انا هلا عم بيجي بيقولوا لي انه انت هلا عم تطلع لايفات. ما ايام الجوسب شو يمكن لو كان في بوقتها اوبشنال لايف انا ما كنت عملت الجوسب شو. فيمكن هول البلاتفورمز لو تواجدوا بوقتها، يعني انا اللي بيعرف انه انا ما تغيرت. نعم. إلي ليه توقف البرنامج؟ جوسب شو وقفوه؟ إدارة الأو تي في وقفت البرنامج؟ لا يقبروا قلبي، انا بموت عليهم واحلى كلام بيقولوه حتى ايفن بالوسائل الاعلاميه. نشان لما طلعوا هن لما عملنا الحلقه الاخيره من الجوسب شو اللي هي ما كانت حلقه اخيره، كانت وقتها برمضان. احنا رفضنا نطلع برمضان. نعم. وكان اوريدي انخزق البرنامج. ليه؟ لانه ممنوع تطلع برمضان. إلي لانه كونتنت البرنامج ما بيتنماشى مع الشهر الفضيل. اول شرط لإلي لتشوف العالم اللي بتحبني. اول شرط لإلي كان المفروض الجوسب شو يطلع قبل باسبوعين من ما ينعرض. نعم. قلت لهم في الجمعه العزيمه بالنص. الجمعه العزيمه انا ما بطلع فيها. خلصنا عملنا الجوسب شو، خلصناه، دخلنا بالانتخابات البلديه which كان تركيز على السياسه. خلصنا من الانتخابات البلديه، فتنا كان عندنا اسبوع واحد قبل ما نفوت رمضان. اجت المحدة عم بتفهم الراي العام هذا البرنامج لن يتوقف. بيقوموا تخيل دفعوا مصاري حلقه عادي، ما عندهم مشكله، فهموا العالم انه نحن مش حنتوقف. نعم. ودخلنا برمضان، قلت لهم رمضان انا ولا ممكن اقرب صوبه، حتى لو انتم بدكم انا ما بدي. لان انا اكثر انا عارف حجمي كثير منيح، عارف حالي امتى بطل وامتى بنضب. مشان هيك انا ما بحياتي طلعت على السوشيال ميديا غير ما تكون العالم مشتاقت لي. ومحتوى البرنامج بيأذي الشهر الفضيل. إلي على فكره ما حتى ما كان عندها مشكل بوقتها، لان كان الريتنج هالقد عالي وما حتى تعتبر مسيحيه، ما انا مضطره يمكن بقوانين دينيه معينه تمشي فيها. ليش الجوسب شو ما كملنا فيه؟ بلش يطلع بوادر وكلام انه البريزيدان اللي هو رئيسنا الحالي هلا رئيس الجمهوريه بريزيدان ميشيل عون بده يطلع رئيس جمهوريه. فمش معقول بريزيدان لرئيس جمهوريه محطته تكون بتحتوي برامج فضايح. ايه فيني اللي خليني من بعد ما يطلع بنرجع بنعود بنكمل. اللي خليني لك شو قالوا بالصحافه. قالوا ما ممكن قناه تابعه لمرشح لرئاسه الجمهوريه اللي هو العماد ميشيل عون يكون في برنامج فيه مسخره. في كتير ويب سايتس كتبوا لا هيك. كلمه مسخره مش مزبوطه. الشباشيل اللي عم بتشوفون، الصفحات اللي عم تنفتح من ناس وهميه، هن المسخره مش انا. المسخره بتكون لما ما بيكون في عندك مكتب. نعم. وانا بتمنى وانا الي الشرف، انا بس يا ريت حدا كل حدا فيهم بيعرفوا بروفايل كل حدا تابع لمكتبي من بيكون. انا ماني لحالي، فاذا انا مسخره معقول الاسامي اللي وراي مسخره؟ نعم. إلي باسيل انت بتقول انه في كتير ناس بيتابعوك بالسر، يعني بيحضروا لايفاتك، بيحضروك على يوتيوب، تاني يوم لما ينسألوا بينكروا، بيقولوا والله ما حضرني او بيعملوا حالهم ما معهم خبر. بما فيهم الفنانين والسياسيين. على هيدا الشيء اكبر لا رح اقول لك شغله كثير مهمه. اكبر اثبات على هيدا الشيء، اكبر اثبات على هيدا الشيء بيكون الفيديو تبعي مثلا على الانستغرام جايب او مثلا امبريشنز او هيدا
نص مليون على صفحته وعلى صفحات غيره، بتلاقي مثلا مش جايب 2000 لايك او 5000 لايك. وين راحوا الاسطوره؟ اللي كان على قولة احدى الفنانات قالت لي اذا ماركة هيفا عم تقول لي، قالت لي اذا لا يكون كان ربحونا $1,000,000. فاللي بدي اقول لك اياه انا العلاقات الخاصه بيموتوا علي وانا بموت عليهم. هلا في فنانات وفنانين بعدينا المرحله اذا بنحب بعض على القفا ولا بنحب بعض بالعلن، لان صار لما حدا عم يلايك لي او يعمل كومنتات صار ماركتينج. مين اصدقائك من الفنانين؟ مين صديقاتك من الفنانات؟ هون بدي اوصلك بالموضوع. اوقات انا وحياة يسوع المسيح عم بحلف بيسوع، كل العالم تعرف قد انا مؤمن انه انا اوقات لزوم الشغل ما بعمل فولو، ما فينا نشمس علاقتنا. اوقات انا بطلب من الفنانه ما تعملي فولو كذا حفاظا على مصداقيتي، لانه بحبها او لان بموت فيها، بكون انا عن جد ما بتعني لي. بس انا هالقد بروفيشنال بالفتره الحاليه. I have no friends. اللي هي فترات؟ ايه طبعا. انا هلا اصحابي هن القديمين. اي حدا هلا جديد عم يتعرف عليه من الوسط ما فينا نسمي. وحياتك ما في سمي. بتعرف ليه؟ لان اذا سميت وشي نهار عملوا عمل كويس عن جد قل ضميري فيه، لأنا صديقته، مع العلم انه بكون عم بعطي الخير فيه للموضوع وعم بعطي الشراني فيه. نعم. مين خارج نقدك؟ يعني مين ما ممكن لسانك السليط يتعرض له ابدا؟ فنان او فنان؟ رجال الدين. فنانين لا ما عندك، كلهم بيتعرضوا، ما عندك كبير. رجال الدين ورموز الدينية السماوية او القديسيين هول لن يحصل. طيب إلي، مزبوط انك ما بترجع على لبنان لانك مهدد؟ مزبوط انه في ناس مهددينك مشان هيك ما بتزور لبنان؟ ايه هيدا من الصيت اللي طلع علي نشان انه انا مهدد لما انزل مهدد مش هيك ما عم بنزل لبنان، which is not true بالمره. لان اساسا انا التهديد لم يفارق حياتي. انا انكب علي مية نار حبيبي، طلع فتوى بهدر دم من داعش، خبطوني بسكاكين، قعدنا نركض على اللاذقيه، شو اسمه كله كرمال لان قدمت ملفات اللي عم بيتعرضوا له كانوا الازيديه بسوريا. انا كثير تعذبت. انا في كثير محلات العالم ما بتعرف عني، بفكروا انه انا تبع الحياه الجلامرس. نو هاني، انا كنت انزل على المخيمات، انا شخص ناشط جدا في الاعمال الاجتماعيه، هولي كلهم ما بيعرفوا. فالتهديد كنت دايما اتعرض له، بس انا شخص كتر خير الله في عندي. هون كنت عم بقلك انا على رجال السياسه وغيرهم، بشوفوا بيحبوني بالنهار وبالليل، يتشرفون بي، لأن أنا لما يعرف عني كصحافي، أنا ما بيتعرف عني شيء تاني مشبوه فيه. بغض النظر عن حياتي الشخصية، أنا قبل بيوم ويومين شو بنكون عاملين في شيء اسمه انترودكسيون، عم يتعرف عنك أنت بالنهار. انترودكسيون هيدي محترمة وممجودة. بالليل ممكن تكون مهندس وطبيب، ما حدا خصه بحياتك الخاصة. صح. بدي اخذ نموذج من اللايفز يلي بتعملون على انستغرام، نموذج بإيجاز لما تبلش تحيي الناس، اول كلمتين بتقولون هالو بيتشز. هاي بيتشز. هيدا منه سلام وكلام إلي، هيدا احلى سلام وكلام. هيدا سلام وكلام طبيعي بنقوله كل يوم. اتس سلانج لانجويج. انا ما عم جيب انا كلام، بس بالعربي بتقولوا اسوأ إلي، ما حدا بيقول. ما عم جيب انا هيدا السلام إلي بالعربي. شو بتقول بالعربي؟ مرحبا يا بدك اياها في ولا شو بتقول؟ اكيد بتقولها لانه على انستغرام. شو بتقول؟ مع السوشيال ميديا غير هون. بس شو بتقول؟ نحن فينا نغطي، بس شو بتقول؟ هلو I love them. بموت عليهم. هيدا نموذج اقوى جمهور. هيك بتبلش. لا اوقات بقول لهم هلو يا قديرات. اذا بدك الاخف فيرسيون. عندك مفردات خاصه فيك. إلي خليني اعطيك نماذج. مع خبر هالمفردات الخاصه فيني رح يصيروا قريبا merchandised. حافتح كولكشن تياب and very high profile، اعتمادا على which is مش غلط، اعتمادا على الويب سايتس، اعتمادا على يعني تقليدا مش تقليبا، يعني الهاما
بالمؤسسات الاجنبيه رح ليباسيل.com رح تتحول لويب سايت. هول الهاشتاجات او هول العبارات اللي انا معروفه المعروف انا فيها رح ينعملوا تيشيرتات، رح نعملوا ماجات للعالم عم بعلنها لاول مره in very astonishing designs, international designs. وكل تيشيرت، وانا اتفقت مع الاعلامي الصديق الطيب توني بارود نعم انه كل اي تيشيرت اي ريح الارباح رح يروح للاعمال الخيريه. نعم. مثل ما هي I don't need money I do have my money. نعم. كل هالامبيونسات اللي عم بتصير، هالمحبه المطلقه العالم دعمتني فيها، ما بقى تحبوني على السوشيال ميديا، بدكم تحبوني ترجموها لفلوس معي بالجمعيات الخيريه. نعم، لا ينبوع مع الاعلامي توني بارود. الي باسيل رح تفتح جمعيه خيريه. ايه ايه يعني هلا عم بشتغل على الموضوع 24/7. انا لما بتجي بتقلي شو رسالتي، مثلا انا لما صديقه لإلي زميله من اهم المديرات باليونايتد نيشن تبع جنيف بتجي بتقلي انا بموت بربك اللي كنت مفكر انه ما انا راضيه على الخط الصحفي تبعي، لان انا وياها كنا زملاء بعالم الصحافه بالجامعه. بتقلي ثانك يو سو ماتش، انا قد ما في اساعدك بالجمعيه، بيكفي قد ايه لك فضل علي على الضحك وعلى الثقافه وعلى الانترتينمنت اللي كنت تعطيني اياه لما كنا باليمن تحت القصف. اللي خلينا نتفق انه الضحك يلي عم تحكي عنه مقترن او مقرون باعراض الناس. بدي اعطيك نماذج، مثلا مايا جول والعباره الشهيره يلي قلتها على السوشيال ميديا عن الستايلست مايا جول وراحت فايرل اليوم. اكيد اسأت لمايا، اكيد ضايقت مايا قبل ما تسأل اذا اسأت لمايا ولا لا، اللي قالت لي اياه اساء ولا لا، اللي عم بتقوله حاليا وموجود on my social media مسيء ولا لا. الدعاء بالمرض على الرايح وعلى الجاي، دعاء بالمرض ان شاء الله يموت وما يلاقي من يلمه على الشارع، ان شاء الله تموتي وما يلاقي من يلمك، يا ما بعرف شو ولك شو هاي الجايه هيدي. صح، بس انت اسأت جدا، هيك شر ما بدك ترد عليه. نعم، بس اللي انت حتى بالقديسين كان في عندك مار شربل وعندك مار رياس، حتى بالشر هيك شر هيك دناءه هيك جايه ما بدك ترد عليها. صح، تعرف لي انا بترد عليها بعرضها الي انا خابط يعني شان. نعم، لان كل شيء انا بقوله اتس ا رياكشن على اكشن، اتس ا رياكشن على اكشن. اللحظه اللي انت من اللا شيء بدك تيجي تفترع على العالم يو ار دان. أزيت لمايا جول باللي عملته؟ يمكن يكون شهرتها لان شكلها ما تعلمت. الي انا بفهم تعمل رياكشن، بس اوقات كتير في هتك اعراض، يعني في وصلات ردع. يعني نيشان ما في هتك اعراض، انا ما بطلع سب من دون سبب يا نيشان. بس لحظه السب الي عم بحكي عرضي اقتل عرضهم. الرأي العام صار حافظني، جمهوري صار حافظني، بقول لك هيدا الي انفصم على فلان يعني ابصر شو عامل. انا لما اقول لهم هيدي خبيث انتبهوا منها، صار والله العظيم من دون ما يسألوا ليش ينتبهوا منها. صرت هالقد عم بأثر لأن عرفوا اللي رح ياخذ نماذج. فهمت، وصلت الفكرة، ما تغيرت. نعم وصلت الفكرة. إلي خليني اخذ نماذج. الفنانة مايا دياب لما كنت قاعد بالبانيو وعم تعمل اللي عملته، إليسا عن موضوع المرض تبع الكانسر، أنا بس سؤالي هو فيك تنتقد، الانسان بيقدر ينتقد يعني باي كلمه. يعني شان مشكلة انه انا قربت صوبه لان كان في اكشن. يعني شان نعم. كان في اكشن. انت شو عرفك مايا دياب شو عملت بلاوي اجتماعيه بالقفا حياتيه؟ ضروري اطلع اخرب لها بيتها. بس لها علاقه فيها بحياتها الخاصه اليها هيك. مش عم بحكي ولا بتحكي؟ بدك نخرب لها لحظه هلا على الهواء بحياتها الخاصه عم تحكي. بدك تقول اللي انا بعرفه؟ قول. بدك تقول لي شان بدك تخرب لها بيتها عن طريقي؟ بدك تقول اللي بعرفه؟ شو بتعرف؟ ما تسألني عن اللي شو بتعرف؟ نيشان ما تسألني ليه بكره فلان أو فليتين، لأن عم بحترم الأصول. نعم. وما أحكي ضارب حساب بنتها. فهم علي نيشان، فهم. بنتها لمين؟ عم تحكي عن بنتها بالنسبة لمين؟ وضع مثل وضع مايا جول.
عملت تصرفات زباله، رديت عليها بالمستوى نفسه. يروحوا يرفعوا دعاوى، لو معهم حق كانوا رفعوا دعاوى نيشان، ليه ما رفعوا؟ بالنسبه لإليسا بيستعجبينا ولا لا؟ بيستعجبينا ولا لا؟ قلت لكم على راسي انصابت بالمرض، بس ما كانت عم بتموت، معها كانت 0.1%. طلعت مع مارسيل غانم قالت لك معي 0.1%، ولك حتى 0.2 ما قالت. بس الكانسر كان الي السرطان ولا لا؟ سرطان بس شو تركت لكن للي ماتوا؟ شو تركت للي تفتفتوا عظامهم؟ بس ضروري حدا يموت كرمال نصدقوا الي. شو تركت انت بتعرف بالايرلي ديتكشن، بتعرف انه ضروري حدا يموت كرمال نشفى. حبيبي ليشان تقبرني حبيبي، عم تستفزني. ما عم الي عم تاخذني بمحل انت عم بحسك خبيث. انت هلا معي بهاللحظات بدك تنتقد، عم بقول لك انتقد، عم بقول الكلمات المصطلحات. ما حبيبي ما في كلمات برات الطريق غلط. أوكي. شو طالع انا قلت لك لمايا؟ قلت لك انا اليوتيوب اللي يختلف عن جمهور الانستغرام، اللي يختلف عن جمهور الفيسبوك، اللي يختلف عن جمهور التويتر. في كتير قصص انتم ما بتعرفوها، قاعدين على الكاتينج ليل ونهار، قاعدين على الملي بكل كلمه بنقولها ليل ونهار. عرفت علي مشان بتحضر لللايف. فمثلا كنت اطلع انا احكي مثلا انا عن اليسا، يلقطوا مثلا الشانلز إلي باسيل يهاجم إبليسا. يا أخي مين قالك تقول إبليسا؟ أنا هيدي شايفها ديفا قد الدنيا، بتحط اسمها وما بتغير بالعنوان. يعني أنا مثلا طلعت حكيت بوائل جسار بار اكزامبل، يشيلوا وائل جسار يحطوا وائل كفوري. يا أخي ليه عم تلعب بالمصداقية؟ ليه بدك تجيب؟ أنا عم بحكي عن هالشخص، ليه حطيت اسم الثاني؟ فيك نيوز. هن جبروني أفتح اليوتيوب تشانل لحتى ينعمل له ريبورت وطيرون. أنا والله العظيم يعني شان هيدي كتير مهمة، انه ولا كلمة بقولها. العفوية كلها اللي بتشوفها معي على الانستغرام لتشوف قد ايه انا متمرس. انستغرام ولا غير من الواقع كلها تحت اشراف المحامي. نعم، خوفا من يعني انا لما بدي سب بسأله للمحامي اذا مسمح لي سب هالقد، اقل بشوي ولا اكثر بشوي. كم دعوة رفعت عليك لليوم؟ وحياة يسوع المسيح ولا وحده، ولا دعوة. ربما لأنك كلهم معي حق فيهم. إلي شي مرة بيطلبوا منك ناس إنك عمدا تجيب سيرتهم، هن بيطلبوا منك إنه قالوا إلي جيب سيرتي كرمال ينشهروا أو كرمال يصيروا حديث عند الناس؟ طبعا أكيد في فنانات بيجوني عم يلعبوا دور الظالمات لحتى أهرش لهم فنانة تانية أو زميلة تانية بالوسط التمثيلي. بدي اسمع الاطراف كلها، لان انا لما بدي ارفع علم الدفاع بدي اكون مآمن بالقضيه، لحتى وقت اتواجه مع الراي العام يسالوني مثل ما انت سالتني ليش قلت هيك او حكيت هيك، لان هيك. اذا ما سمعت يعمر دينك ما قصرت، اذا كلمه ما قصرت او خرجه ما سمعتها انا ما بطلع لك بالموضوع. لو بدي في ناس بيتصلوا فيك بيقولوا لك ارجوك ما تجيب سيرتنا. طبعا شو بتعمل؟ حسب الكاتا معهم وما بتجيب سيرتهم اول. نعم رح اقول لك شغله، اذا في شر، اذا كانوا ظالمين ووسخين انا اللي بجيب سيرتهم وروحوا يعترفوا عند الخوري. انا ماني خوري ولا عامل دكتور فيل، انا عامل صحفي. لما بس في عندك اخبار بتجيني ما في لزوم انها تنشر لانها اكسكلوزيف الي. نعم بعرف اذا طلعت برا بتاذي. نعم. أنا حتى إيفن ارتقيت، صرت بمحل أتناول المواضيع اللي أوريدي منشورة. صرت بمحل والله العظيم أوقات I'm very humanitarian. بصير أقول إنه عندي هالفضيحة، بصير بحكي مع المحامي بقول له يا زلمة هيدا سكوب كتير كبير وخطير، أنا دايما بيوصلوا لي أول واحد. لو شفت السكوب باليمن لا بيعتبروك عاصمة للفضيحة، بيقولوا لك إنه أو بهوليوود.
ما او بهوليوود انا عم بقول لك عرف انه وصلت لي اول باول، بس انا ما بدي افتح سيرتها، او بفتح سيرتها بالوقت المناسب. نعم. انا الوقت هو عنوان عمري، الوقت المناسب. فبصير بجي بقول له انا للمحامي بوجه له تحيه، بقول له يا زلمه هيدا اتس ماي سكوب، بس بتعرف حرام ما بتلقى هلا بالوقت اللي هي فيه، ما بتلقى دخيل اجريك بليها. ربنا نعم علينا كتير، زحلة عن هالموضوع، لأن عندي أنا خوف ورعب من الكارما. لما ربنا يفتح لك كتير ما تاخد وجه يرجع بيخبطك. إلي في قول بيقول يلي ربك ساتره ما تفضحه أنت، بأنبك ضميرك. مشان هيك أنا وصلت لمرحلة هلقيت بيسبل مع نفسي لما عم شوف هيدا الشيء، بس أنا معي تتستر. أنا وصلت لمحل صرت عم بقول للسكوب نو I don't want you anymore. إذا بدي طلع من اللي عندي اسكت يا لساني اسكت. بالعالم العربي لما نحكي عن الفن بيقولوا الفن رسالة وبيمدحوا، يعني بتعرف هالكلام المنمق يلي كنا نقريه. الفن بزنس، الفن بزنس. شو بزنس، شو أسوأ شيء، شو أسوأ سمات الفنانين؟ أسوأ إذا يبالك الفن رسالة، قال له رسالة دي تبقى أمك. بزنس إلي بزنس بز اسمعني شان شوف بزنس بزنس. إلي بالعالم العربي لما بدك توصف الفن بصفات تعطيه، شو بتقول عنه؟ صفات، كلمات. مقسوم. شو بتقول؟ مقسوم. شو كمان؟ مقسوم. لا مقسوم لجزئين. ايه شو قل لي، احكي شو هن؟ اول قسم شبه محترم، ثاني قسم دعارة غيره. اف لا معظم الفنانين بتسألهم بيقول لك انا أسوأ لا قال لي إلي معظم الفنانين بتسألهم بيقولوا لك أسوأ صفة في طيبة قلبي، بيقولوا لك. على قولة المرحوم صباح كنا قاعدين سوا فنانة وراهبة، قلت لها يا عمرتيني اسكت يا لساني اسكت، فنانة وراهبة إلي في كذب يا فنانة يا راهبة. إلي في كذب وخبث وكراهية كله ما فيك تستمر. You cannot survive. يعني شريعة غاب إلي. يا محلى حريم السلطان، إذا ما كنت هيام طراسك، إذا ما كنت سلطان سليمان طراسك. اسكت يا عمي. إلي يعني جواري وجواري بدهم راسنا. إلي يعني شريعة غاب. شريعة غاب. طبعا. And I love it. Why do you love it? Why do you love it? Too much action and bitchiness, and I love bitchiness. تعرف ليه؟ لأنه وصلت لمحل إن الباترونة الأولى بيناتهم. قفيتهم شري، قفيتهم. إلي قرصناهم، أخذنا سرقناهم كل ألعابهم. إلي فيما لو أي مهرجان تكريمي بالعالم العربي، فيما لو عم بيكرموا صحفية، ايه فيما لو طرحوا اسمك يقولوا طرحوه اجوا عم يعطوني جايزة وهمية على سفير النوايا الحسنة. قلت لهم ليه؟ شفتوني عم غني ترتيل تنبع المحبة؟ ليه؟ مجد الرومي سكاندلز وفجور ونوايا حسنة. ربطنا ضحك وحياة الله. رحت عم بشرب كاس مع زميل صحفي خشينا، قلت له بشرفك نزلوا انستا ستوري قرد ضحك. بس لحظة ليه عم بتقول عن حالك سكاندل وفجور؟ ليه عم تقول هيك؟ لأني شخصية فكرة في الحب، فكرة في المواضيع، فكرة في الحزن، فكرة في المحبة، فكرة في الفضايح. إلي في سياسيين بيقولوا منخصص مساحة أوقات نحضر يوتيوب إلي باسيل. طبعا طبعا قدام العالم ما بيقولوا، بس بمجالسهم بيقولوا. سألت أحدهم ليه بتحضروا؟ أنا شو بدي بالعالم؟ إلي قلت له لأحدهم ليه بتحضروا لإلي باسيل؟ قال لي بحس نوع من تفريغ كل الاحتقان اللي عندي، برتاح وبضحك. فرفشة، شو أنا انترتينمنت؟ فرفشة، عم فرفشهم ليقدروا يمارسوا رسايلهم. إلي في شي مرة تناولت حدا شخصية بلايف ندمت بعدين بينك وبين إلي قلت لا ما كان لازم، ما بيستاهل، أو تقلت الدوز حرام علي؟ ندمت لأن أعطيته كتير دعاية وشهرة مثل ما يعجل، مش لأنه ضريتها، لأني شهرتها.
إلي إذا وصلت لعند حضرتك صور أو خبرية أو شيء مسيء، أي شيء سيئة وحصريا يعني لإلك وصلوا بس وبإيدك وأنت عارف إذا نشرتهم بأذي وبخرب بيوت، وإذا سترت بوست واحد إذا نشرته باي باي أورفوار، باي باي أورفوار. يعني ما رح يكون في رحمة للرأي من الرأي العام، ما رح يكون في رأي عام مقسوم. في شخصيات اجري اللي فضل باستمراريتهم هلا. إلي الليلة على ظهورك بالبرنامج في ناس رح يقولوا اوف جايب إلي باسيل خلينا نحضره حكما، وفي ناس يمكن يلوموني يقولوا معقول عم تعطي منبرك لإلي باسيل. مش موجودين اللي قالوا اللي كانوا يقولوا معقول هن اول جمهور لإلي على السوشيال ميديا. اشتاقوا لي. رح اقول لك ليه طلع من بعدي ناس زباله كتير، مقلدين كتير كذا، وناس اوفر مبتذلين، تشيبيات كتير، جوع شهرة بشكل يومي 24 ساعة بيطلعوا لك. انا بختفي، عندي شو اقوله بقوله، ما عندي شو اقوله بنداب 24/7 يلعن عرضهم 1000 ستوري بالنهار. فطلعوا العالم قالوا لك نحن ليه حطمنا بهيدا الصبي، وهيدا الصبي هو من الأكثر ثقافة، هيدا الصبي شرع، هيدا الصبي تعب على حاله. بس هذا صار خلينا على الأوريجينال، خلينا على المرتب الأكثر ترتيبا فيهم، وشو بدنا بالجاية. هن اشتاقوا لي، هن صار بدهم رجوعي. بعدين بدي لك شغله كثير مهمه نيشان، بتعرف انا شو بيجينا مسجز ثانك يو لان ابني مصاب بالتوحد، شفته عم يضحك ويخشى. في مره دقت لها عم تبكي، لان انا عم تبكي، قالت لي ابني لاول مره بحياته شفته تضحك هو عم يحضر يور لايف. انا هلا صرت مطلوب جمعيات الي بكل صدق، والله العظيم الي بكل صدق اذا عم تعمل مشروع خيري وريح برودكتس هالسلع بتروح لجمعية خيرية لينبوع مع طوني بارود، صراحة بتستاهل كل تحية، لأنه كتير مهم إنه يكون عنا هالجانح الإنساني، إنه تعمل اللي بدك إياه، لأنه لا أنا ولا غيري اليوم إذا عطى رأيه بإلي باسيل إلي رح يروح تاني يوم يقول والله فلان نصحني ورح أعمل. لا، أنت زلمة كاسر كل المحظورات، كاسر كل الخطوط، مش ناطر حدا يصدي لك نصيحة. بس باللي عم تعمله إذا عم بتفكر تخصص لناس بحاجة لمساعدة خيرية، كل جمعية مع قضيتها أنا أول واحد موجود. إلي قد الليلة وجودك بالبرنامج رح يعمل ريتنج بالحلقة برأيك؟ نمبر 1. تعرف ليه؟ لأن حيكون في مويك، لأن بالنهار اللي رح تطلع هيدا الحلقة إن شاء الله رح كون اوريدي بحلقة أخرى إذاعية لنحكي بهيدا الحلقة. فأنت من الساعة 5 للساعة 10 برنامجك رح يكون حديث البلد. هذا البروموشن عندك وعندي. إلي كاتب إنه قريبا جدا عندك كلمتين رح توجههم للفنانة أصالة، هيك بتقول في عندي حكي رح قل لك ايه، شو بدك تقول لها؟ بشي حلو؟ قول الله. ما فيني خبرك قد ايه في حرص عندك لما تحكي عن نجوى كرم، لما تحكي عن هيفا وهبي، لما تحكي عن عندك حرص بتخاف. لا يا حوي، هيفا هلا زعلت وعنا ولا الزغبي. هيفا زعلت مني لان عم بعطي رايي، عم عيط لها بعيد ميلادها وما بعرف شو، اعطيت رايي بكولكشن الثياب انه شوي غاليين، ولي قلت هاي للجمهور من فوق، شكلها زعلت مني انفصمت which is okay، ما بيأثر. نجوى كرم انا في محل من المحلات كان عندي انتقاد للعلاقه اللي هي كانت فيها، اللي بالنسبه لي كانت مجوزه، طلعت المشكل مش منها، لان لما عاد صار في بطل في نصيب زلمه اللي كانت بعلاقه معه ما رجع مثلا لمرته، يعني يا توك يا منه يا من مرته، رجع لحدا تاني، فنانه تانيين، يعني المشكل توك في فانا ما بظلم، انا بمشي مع الواقع. بس انا نوال الزغبي نفس الشيء، بس انا استاذ ما بحب ما يكون في احترام للارشيف، حتى اليسا بحترم ارشيفها، ولما اليسا ما احترمت نجوى، ما انت اليسا كيف بده العالم تحترمك اذا اللي جاي من بعدك اذا انت ما احترمت اللي قبلك؟ في بروتوكول يا نيشان. كيف انا اللي عم بعمل كيف ما احترمتها؟ يعني مثلا مين نجمة روتانا هلكونا يا عمي، ما انا قبلك المرة ومن مؤسسينا، فجأة بدك تعيش الدور. بس انت عملت فيديو يعني نيشان انت هلا حدا تقبل حدا
الي انت عملت فيديو عن روتانا، عملت فيديو عن روتانا انت. ايه ضربت على كل الحفلات اللي عملوها، ضربتهم. ما الناس سمعت روتانا، ما الناس سمعت روتانا. الي من عائلتك مين بيحضرك؟ من عائلتي بدي اقول لك شغله، يقبروا قلبي، ليك البابا حبيب قلبي، الماما انه بس اهلي انه منهم تبع تي في او سوشيال ميديا اصلا. اوكي، بتقول الحمد لله امي وبيي ما بيحبوا السوشيال ميديا. كتر خير الله اكبر نعمه. الي في ناس بيسالوا دايما بيقولوا الي بيكتب على الورق كل شيء. جاوبت قبل شوي كل شيء، ايه كل شيء، كل شيء، حتى الافيهات يلي بتعملها الي، يعني حتى النفس. وسيلة المحامي قبل ما يوصلوا على التمة، وسيلة مكتبة قبل ما يوصل على التمة. نعم، بس إلي سؤال، بمقابلة لمادونا بالغرب بتقول في ناس كتير بيحبوني بس أنا ما بعطيهم فرصة يتقربوا مني لأنه بخاف تنكسر هالصورة. بتقول أنا بني آدم، أنا مش بس إنسان مشهور. مزبوط. أو ماي جاد أنت خبطتني. بتقول أنا مش إله، بتقول I'm not divine، أنا مش مؤلهة. بتقول أنا إنسان عندي ضعفي، عندي أسود كتير، عندي سيئات كتير، ما بدي ناس يتقربوا مني كرمال ما ينصدموا إنه هالصورة اللي رسمينها عن مادونا انكسرت. والبشر هيك. أنا عكسها تماما، أنا عندي عقدتها، بس عقدتي مش ما يشوفوا سيئاتي اللي عم تطلع على الشاشة، عقدتي انه ما يشوفوا حسناتي ويعودوا يستضعفوني، وحسناتي هيدي تأثر على الايمج تبعيتي يلي مبنية على السيئات الرأي العام حتى. نعم، إلي خليني اخذ 3-4 اسماء واختم معك. اهم ممثلة بلبنان اليوم برأيك انت بتقييمك مين؟ اهم ممثلة هلا حاليا بلبنان نادين نجام، نسيب نجام، ومش بس ايفن بلبنان كمان بدول الخليج. اهم ممثل لبناني مين؟ ما في ممثل لبناني منجم هلا حاليا، الممثلين اللي منجمين هلا حاليا هن السوريين الذكور. اهم مغني بلبنان برايك؟ ما في، رح اقول لك ليه. هلا ما في مغني لبناني خابط مثل ايام زمان حتى لو كان ارشيفه كتير عالي، ولا حتى في فنانة إذا بدك تسألني سلفاً عن فنانة خابطة هلأ بلبنان. هلأ في فراغ، كيف في فراغ سياسي كمان في فراغ فني. هلأ اللي بده يجي يملي هيدا الفراغ بده يكسر الدنيا، لأن الحياة تعشق الذين يملئون الفراغ. انت لما ظهرت نيشان ملأت فراغ، كسرت الدنيا بالكلاسيكية اللي انت ملأت فيها الفراغ. ولما انا ظهرت ملأت فراغ، لما هيفا ظهرت ملأت فراغ. الحياة تعشق الذين حتى لو كانوا مجرمين. لشو اشتقت بلبنان اول ما تنزل؟ قد صار لك غايب عن لبنان؟ اشتقت للبنان حبيبي، اشتقت لطبخات ماما. نعم، ذاتس ات. لإلي باسيل رح تبقى دايما هالمساحة عبر السوشيال ميديا يلي بالالاف، مئات الالاف او بالملايين رح يتفرجوا عليك. شكرا إلي، شكرا، كلك ذوق، بشكرك. هيدا كان إلي باسيل مباشرة من كندا. كنت تسب يسوع